بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، السلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. أزول فلاون، أزول الجزائريين الجزائريين اللي عايشين دي تمورث الغربة. Bonjour, salut tous les Algériens, Algériennes qui vivent en Algérie, à l'étranger. لا شرقية لا غربية، ثقافة الجزائرية، أزول ولا نزول، أزول ولا نزول. يعني اخوتي، كل بداية لها نهاية، يعني كل début il a une fin. يعني نقصد اليوم هيدايا على السياسيين في الجزائر. يعني c'est pas une critique, c'est pas une critique, c'est un point de vue. يعني هادية parce que حنا في الجزائر كما قلت لكم ونزيد نعاودها، on a des fausses informations, qu'on donne des fausses informations. واش معناتها؟ واحد سمعها في اليوتيوب ولا الاخر، هو ما قراهاش، سمعها برك، ومن بعد يروح يمد l'information الاخر، هايدا يخرج مجتمع خاطئ. هذه حقيقه، هذه حقيقه. C'est pour ça حنا في الجزائر كلمة زوج نقولوا هذا كدا، هذا كدا، الاخر كدا، يعني سهلة هذه. لكن واحد كي يقرا يشوف la différence. يعني اليوم نهضر على واحد الكتاب، هاوليك الكتاب تاع جنينة مصالي بن كلفات، Une vie partagée avec مصالي الحاج mon père. هاوليك، احنا ما نهضروش في الفراغ. يعني je fais remarque لمدام بن كلفات، يعني le livre هذا، elle a le droit de défendre son père، هذه معروفة هذه، كل انسان يدافع على باباه، على يماه، على عائلته، لكن ما يغلطش الناس تاريخيا. Faut pas falsifier l'histoire. هذه اللي حبيت نقولها. يعني هذا مصالي الحاج، يعني هي كتبت باللي هو c'est lui qui a créé le PPA. هي ما كاش منها، parce que le PPA a été créé par des hommes قبله هو، parce que هو ما كانش يعرف français، راح لفرنسا باش يتعلم الفرنسية ويدخل في المجتمع le syndicalisme, mouvement ouvrier، ولقى تما جزائريين اللي قراوها السياسه. يعني كما قلت لكم 1926، في 1929 a été créé l'Étoile nord-africaine. Le noyau des travailleurs immigrés dont les membres les plus connus sont immigrés. يعني معناتها حتى كاين بعض، كان واحد تونسي كان معاهم كانيت، والله اعلم مغربي كانيت. يعني ماشي غير مصالي الحاج. ما تغلطش التاريخ باللي تقولنا باللي هو اللي créa ال PPA. هي ما كاش لينا، نسيت l'Étoile nord-africaine قبل الاخر. يعني كرياوها امثال صالح بوشافه، عمري معاش، حاج علي عبد القادر، محمد جفال، سي جناني محمد، بالقاسم رجف، احمد بلغول، tous membres du parti communiste français في هذاك الوقت، يعني 1926، parce que ما كانتش الاخر، لكن كانوا سياسيين محنكين هذوما. وهاد الناس هما اللي قراو مصالي الحاج في السياسه، ils l'ont éduqué politiquement. يعني واحد ما، وهاد الناس في الجزائر، c'est pour ça احنا ما نعرفوهمش. على ما نعرفوهمش؟ Parce que الحزب البعثي، حزب البعث اللي موجود الى يومنا هذا في الجزائر، وباسم القومية يقول لك غير مصالي الحاج. هاد الناس ليس قبايل ولا شاوي ولا، لا لا، ما نهضروش حنا هيدا، نهضروا تاريخيا. مثال صالح بوشافة، هذا هو من الدوار حربيل من قسمطينة. هذا اولا. شوف ال nationalisme بكري قبل ما يكريو ال PPA الى اخره. عمري معاش من بلاد قبايل، ايت مصباح en Kabylie. كاين يعني كل جهات في الجزائر. كاين عبد القادر حاج علي، هو من غليزان، من سيدي سعادة، دوار سيدي سعادة. كاين سي جيلاني محمد، هذا يعني ما زايد 1886 ومات 1953، يعني avant direct déclenchement de la révolution. Avant direct, un an seulement. يعني هو il a revendiqué يعني lutte pour l'indépendance de l'Algérie. هو هدايا سي جناني محمد مع عبد القادر حاج علي ومع عمر إمعاش، وهادو ما كاع يعني شوفوا l'équilibre régional. ومن بعد جات ال PPA، خرجوا من بعد 49 خرجت la crise berbère الى اخره. علاش كانوا الناس تحكم باسم القوميه؟ هذه حقيقه، حقيقة مؤكده، ماشي انا نهضر تاريخيا، مانيش نهضر نخرجوا من راسي. يعني وثانيا فرنسا باش ت reconnu انسان يديروا une maison de jeunes ولا على une rue على اسم هذاك الانسان، لازم يكون عند تاعهم. يعني هذا الكتاب هذا قالت باللي يماها اللي دارت le drapeau algérien، هي كاش منها parce que هي فرنسيه. وحسب يعني الراي الشخصي، مدوا هاد الاشخاص، مدوا طبعوا مصالي الحاج باش يحكم le يعني علاش؟ ومن بعد ال PPA parce que مرتو c'est une Française، حسب رايي، حسب ما قرينا الاخر. لكن le livre هذا كاع، le livre هذايا يعني blanchit مصالي الحاجه، ال blanchit تقول لك le père de la nation. C'est pas un père de la nation, je regrette. Avant lui, y avait des hommes، يعني كانوا ناس قبلو. وهذه كما قلت لكم une preuve concrète. واللي تغيظك يعني كان l'ambassade تاع الجزائر حاضر في l'inauguration de la plaque commémorative rendant hommage à la mère de هاديه، يعني la femme de مسالي الحاج في فرنسا، كان حاضر فيها l'ambassade en 2003. يعني 2003 شكون كان président؟ هاي ليك، هاي ليك، يعني باش تشوف la falsification de l'histoire تاعنا. De l'autre côté قريت le livre تاع وسيله تمزالي، c'est une réalité biographie، يعني ما تدافع على حتى واحد. باش تشوفوا يا خاوتي la différence بالاخر. يعني علاه درت هيدايا؟ Parce que حنا في الجزائر نحكموا بالعاطفه، بالقوميه الى اخره. هذا هو المشكل تاعنا. Mais l'essentiel, l'histoire كي يلحق واحد الانسان ي falsifie l'histoire، حنا نردوا له، حنا نردوا له. يعني parce que هي في ال livre هذا كاع واش هضرتي الى اخره، ال blanchissement de son père. ومن بعد تقول لك ال FLN شغل ils ont fait un coup d'état، coup d'état. يعني les 22، بوضياف الله يرحمه، عبان واللي كانوا les 22 هذوك داروا له un coup d'état. هي في بالها هكذا يعني. وثانيا شفت في الصحف يعني في اليوتيوب الى اخره الناس تهضر على la sénatrice، حتى في les Facebook، la sénatrice هذيك اللي زعما هضرت على la justice في الجزائر. على هضرت على la justice؟ كي كانت من قبل ما كانش تهضر على la justice، ما كانتش، كانت تاكل. ودوك كي يلحقوا لها ليها زعما يتهضر. هاو المشكل في الجزائر، زعما تهضر ministre la justice الى اخره. يا هما كاع كيف كيف، من ال parlement، ال sénateur، الوزراء، رئيس البلديات، رئيس الدائرة، الوالي، كاع كيف كيف. كيما قلت لكم، quand on achète une paire de chaussures، نشريو، نهضر بالاخر بالدارجه، كي نشري انا صباط ما نشريش فرده ما تشابهش لختها، نشري صباط كيف كيف. هايدا هذاك الصباط c'est le système، يعني هو النظام. النظام الصباط ما jamais تمشي بفرده واحدة اخرى، toujours كيف كيف. لكن انسان هذاك اللي يجي اللي يلبس الصباط هو اللي يبدل. حنا من 62 حاجة ما تبدلت، يعني toujours يغلطوا في الشعب parce que دوك كاين ال vote، هم يخرجونا بهادو ما كاع زعما في ال parlement يهضروا، sénateur قال كدا. هي كاع على جال ال vote. العهده الخامسه، كيف انسان محنط يمشيو به ب les photos، les photos، ن voter على la photo. يعني الانسان هدايا اللي voter، يعني حقيقة ما كاش وصف نقدر نوصفه كما يقولوا. وثانيا هاد البلدان المتقدمه، يعني انا je prends pas l'exemple de la France، la France c'est le dernier exemple à prendre. هادي المدرسة الى اخره تبعوا كاع le système français، كاع في الجزائر، l'Afrique الى اخره. حنا on prend des exemples المانيا، الانجليز، la Scandinavie. على هادو خير منا، خير منا في حاجة برك، c'est l'organisation. احنا ما عندناش l'organisation، c'est une organisation، c'est comme une chaîne. حنا ما عندناش هادية. حنا اللي عنده السلطة يستولي على كلش، يدي كلش. هاو المشكل. هنا تولي l'éducation غانيت ما كاش l'éducation في الجزائر. il faut démissionner parce que هذاك المسؤول كي يسرق الا يعني ماشي مربي، ماشي مربي. ما نقولش كاع الناس، كاين الحمد لله كاين رجال في الجزائر، سواء حتى في الاخر يعني ما يقدروش، il peut pas influencer parce que دوك les corrupteurs والاخر راهم هما اللي دوميناو كلش. c'est pour ça الاخرين ما نشوفوهمش. وهادية كيما قلت لكم يا خاوتي، surtout l'histoire، il faut jamais falsifier l'histoire، au grand jamais. Je rends hommage à tous les Algériens et Algériennes qui كانوا قبل PPA، قبل 1830 كي دخلت فرنسا، الناس بدات في الحركات الشعبية. هادوك on rend hommage على هاد الناس، rend hommage هاد الناس. ونقول لكم يا خاوتي، تحية الشعب الجزائري، تحية الشعب. احنا ما نقولوش باسم الاخر التراب ولا باسم العلم ولا، تحية الشعب الجزائري. وتحيا جميع الأحرار الجزائر، تحيا جميع الأحرار الجزائر. ونشكر جميع الناس الأحرار اللي راكم تشوفوهم، يعني دوك بدينا نعرفوهم لي اليوم حقيقة يديروا surtout l'affaire de l'histoire. Je rends hommage à deux personnes معروفين في اليوتيوب، حقيقة يبحثوا في l'histoire في ال maximum يعني. ونقول لكم يا خاوتي، السلام عليكم، à la prochaine ان شاء الله.